مساء الخير احبائي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا الفيديو تاع اليوم. انا نرحب بكم على قناتي، قناه غوسيكلان هاند ميد دي اي واي. نقولك اذا كانت هذه اول مره تفضل القناه تشارك في القناه وفعل خاصيه الجرس، لانه عندنا افكار ابداعيه وحصريه في الديكور والاشغال اليدويه والتدوير الفني. اذا كما تعودتوا احبائي، دائما نطلع لكم دي اي واي دائما غير مكلفه باشياء مسترجعه وبسيطه. اليوم راح نشوفوا كيفاش نستعملوا قشور البيض في التزيين. كاين بزاف اخوات طلبوا مني استعمالات لقشور البيض. اذا اليوم راح نستعملوا وسائل بسيطه مسترجعه من المنزل، هي علب بلاستيكيه وقشور بيض باش نخدموا هذا الطقم تاع الحمام. يعني في الحقيقه هو عنده عده استعمالات. اذا هاي لك قشور بيض، انا ما نرميهاش، دائما قلت لكم نحطها في الشمس تجف وتتعقم يعني بعد الاشعه تاع الشمس. ومن بعد وين يكون عندي استعمال راح نوظفها. اذا تحطوها في كيس بلاستيكي اون فالي كرازي، يعني راح نرحيوها حتى تولي بهذا المظهر لكم تشوفوه. فوالا. ومن بعد تجيبوا الوعاء تاعكم. هنا استعملت هادو تاع الكريمه الطازجه، لاحظتوا نحيت له هذاك الجزء الاعلى، يعني اللي يكون الفوقه اللي هو عباره عن بلاستيكه، نحيوها له وديروا الغراء الابيض تاعكم. هنا غراء ابيض يكون مركز عادي، يعني تحطوه كامل في السطح. ومن بعد راح تحكموا قشور البيض هذيك اللي فتتوها وتبداو تحطوها، يعني راح تلصق لكم. هنا ما نقدوش نصبغوا البلاستيك، ملاحظه مهمه. يعني كاين اخوات اللي يسرعوا الفيديو. هنا اللي يحب يتعلم الكرافت يعني الاشغال اليدويه لازم يتبع مليح المراحل ويسمع النصائح، هذه مهمه. البلاستيك لو كان تصبغوه اما بالاكريليك اللي راح نستعملوه اليوم، وراح نعطيكم تشوفوا كيفاش ندير الخلطه باش نتحصل على اللون الفيروزي توركواز. لو كان تصبغوه مباشره راح يتقشر، سواء بالسبخي ولا بالاكريليك ولا باي صبغه. هنا تعمدت نستعمل قشور البيض اللي راح ما راحش تقشر، يعني قشور البيض. شوفوا بعد ما درت لها كامل حطيتها برا تجف، وبعد ما يجف هذاك البيض تشوفوه بلي يعني راهو يابس صلب. راح تعاودوا تمروا له كامل الغراء المخففه. هنايا شوفوا درت له الماء، علاش؟ باش نضمنوا بلي هذاك القشور تاع البيض يعني في الجزء العلوي كذلك راح تلصق مليح. اذا عادي راح تمروا له بطبقه من الغراء المخفف بهذا الشكل، وتعاودوا تخلوه يجف يعني مع الحراره. صدقوني ما خداليش وقت كبير، يعني تمتم نخرجو نلقاه يبس تمتم يعني اذا كما قلت لكم ما راحش ياخذ لكم وقت كبير، يعني بالك في ساعه كامل تكونوا كملتوا لا كرياسيون تاعكم وراكم تجوزوا في الوقت. يعني كما دائما كما نقول لكم سي دو لاغ ثيرابي. انا ما نكذبش عليكم، يعني ما حبيتش نستعمل السبخي، كنت قادره نصبغ هنا بالسبخي. توحشت لا بينتور يعني كي ديروها سي دو لاغ ثيرابي، تحسوا بواحد الطاقه الايجابيه. هنا شوفوا هذه العلبه كذلك علبه السمنه، درت لها كيما نحيت لها هذيك الجزء العلوي ديك البلاستيك، هي تاني نحيت لها ودرت لها نفس العمليه اللي درتها للعلب الصغيره. شوفوا هنا كانوا عندي هاد الورود البلاستيكيه، انا عندهم الشكل تاعهم جميل، استعملوهم هادو نخدموا بهم لي بيجو هادو الصغار. فوالا دونك راح نلصق ورود في الوسط عادي يعني للتزيين. اذا كما قلت لكم هاد العلب كشتوا معايا في البدايه كيفاش خرجوا شابين، يعني هم يتباعوا في الاسواق علب بلاستيكيه كمنظمات الحمام. وعلاش تروحوا تشروا البلاستيك وحنا عندنا بلاستيك يعني في النفايات تاعنا؟ وضفوه وجوزوا الوقت تاعكم هكذا باش ما تكرهوش نهار، يعني في الصيف نهار طويل لكم ولا لبناتكم ولا لولادكم. وعلاش لا يعني تعلموهم اشياء مليح، يشوفوا فيديوهات كيما هذه. فوالا قلت لكم تقدروا ديروهم دي فاس، تقدروا ديروهم بلانترز يعني دي بو ديروا فيهم لي بلونط تاعكم لي كاكتوس، راح يخرجوا بزاف شابين. تقبوهم برك من تحت باش يمر الماء. فوالا دونك نتوما كيفوهم في الاستعمال كيما تحبوا. اذا بعد ما لصقت الورود راح نستعمل هنا لو جيسو. شوفوا سي ان اندوي يونيفرسال. هذا الاندوي عنده يعني كاين فرق بينه وبين لاكريليك، تقدروا تستعملوا لاكريليك. هنايا الاندوي جاي ثقيل، يعني راح يزيد يمد قوام لهذاك ديك الطبقه تاع البيض اللي حطيتوها. هنا راح نستعمل هذا اسفنج. هنايا من احسن تصبغوا بالاسفنج باش يدخل لكم في هذيك الفراغات تاع البيض، يعني حتى الورده تاعي راح نصبغها. فوالا راح تصبغوا طبقه بيضاء. وعلاش؟ باش نخرج هذاك اللون تشوكواز تاعي
لانه باش ما نستعملش عده طبقات. دوك كي درت الطبقه الاولى بيضاء، هنا كي درت من بعد كي صبغت بالتوركواز يعني بالفيروزي، خضات لي طبقه واحده، يعني ما كنتش مضطره باش نعاود. جينيرالمون نتوما لما درتوش اون باز بلونش، يعني هاد الطبقه البيضاء ما كانش عندكم، كي ديروا اللون الفيروزي تاعكم تحتاجوا عدة طبقات. اذا شوفوا معايا هنايا هم اللي كيبسوا، راكم تشوفوا الصلابه تاعهم. هنا دوك راح نخرج اللون الفيروزي تاعي. دونك نحتاج الاصفر الازرق، تقدروا كذلك في بلاصه الاصفر والازرق تستعملوا مباشره الاخضر واللون الابيض اكيد. الفرشات، الماء ولا باليت تاعي اللي حنخلط فيها. اذا هاي ليك العمل تاعكم لازم يكون منظم. اذا حطيت الالوان تاعي، اذا هنا اللون الفيروزي تاعنا توركواز، نحتاجوا الازرق والاصفر الوان اساسيه، والابيض لانه الاصفر والازرق يمدونا اللون الاخضر، والا مباشره الاخضر مع الازرق بكميات متساويه. اذا انا هنا حطيت، والابيض دائما تستعملوه لتفتيح اللون تاعكم، يعني الدرجه اللي راكم حابين تلحقوا ليها، يعني توركواز يكون فونسي ولا كلير. وبعمليه الخلط هذه يعني راح تشوفوا اسكو تزيدوا ازرق ولا تزيدوا الاصفر، سا ديبون كيفاش راكم حابين الدرجه تاع اللون تاعكم. دونك راكم شفيتوه هو الازرق مع الاصفر، وتخفوه يعني بالابيض باش يروح للفاتح ولا الداكن، تزيدوا له الازرق او الاصفر. فوالا دونك هذا بالنسبه للون الفيروزي تاعنا. دونك واش راح ندير دركا، يعني لون جميل، حبيت نستعمل هذا اللون الفاتح، يعني ما حبيتش لون اسود ولا لون بني. فوالا الوان فاتحه بيسك رانا في الصيف. انا صراحه يعني نحب الالوان حتى في اللباس، نحب يعني في الصيف هاد الالوان الفاتحه. دائما نقول لكم الالوان هي الحياه. فوالا دونك درت طبقه كيما راكم تشوفوا. استعملت هاد الريشه، يعني هاد البانسو الخشين الكبير، صبغت كامل العلب تاعي بهذه الطريقه، وراح تحطوهم برا في الهواء الطلق كذلك، يعني مجرد دقائق راح تلقاو العلب تاعكم كامل يعني نشفت. فوالا هنا كذلك العلبة الكبيرة أكيد راح تاخذ لكم كميات أكبر مقارنة بالعلب الصغيرة، يعني راح تصبغوها بنفس الطريقة. إذا هنا بالنسبة للعلب هذه، إذا حبيتوا تخلوها هكذا غير هذا سوتشي تاعنا جا حاب يدير هو حاب يدير لا بينتور. فوالا دونك الا حبيتو تخليوها هكذايا خضراء خليوها، حبيتو تزيدوا لها يعني لمسه. انا حبيت نزيد لها اللمسه تاع الدوغي يعني الجولد. جبت الاكريليك في الجولد هنايا، وراح نبدا كذلك بنفس الطريقه بالاسفنجه تاعي، وراح نبدا فوتابوتي. يعني هنايا ما راحش نصبغوها كامل بالدوغي باش نتفاهموا، راح نديروا لها فقط لمسه، يعني شوفوا الازهار تمروا لها فقط تحدوها. والعلبه كذلك فوتابوتي، يعني تجوزوا هذيك الاسفنجه، راح تزيدوا لها هذيك اللمسه تاع الدوغي، وتخليوها تاني تمتم الاكريليك يعني دقائق تلقاوه نشف. بعد ما يجف الاكريليك الذهبي تاعكم راح نمروا لها بطبقه من المود بوج اللي هو الفيرني ولا الفيرنيش كما يعيطوا خوتنا اللي نحييهم في مصر. يعني نحيي المشتركين اللي يتبعوا فيا، متابعين اللي يتبعوا فيا من مصر، يعني كاين عدد كبير راهو يتبع. نحييهم، نحيي خوتنا كذلك المغاربه، خوتنا اللي في اهلنا في العراق، يعني كامل نوجه لهم تحيه قلبيه. نقول ان شاء الله راكم تستفادوا من هذه الافكار اللي رانا نقدموها، ونقول لهم ابقوا اوفياء، دائما عندنا افكار حصريه واقتصاديه على القناه. اذا قلت لكم حتجوزوا لها بطبقه من المود بوج. فوالا فيرني يكون والابيض حليبي مخصص للاشغال اليدويه، تقدروا تستعملوا هذاك الفيرني بصح فيه الرائحه يعني كيميائي. انا نفضل هذا المود بوج اللي هو خاص بالاشغال اليدويه، وما يمدش يعني حتى تاثير كي تكونوا تخدموا في الاشغال اليدويه تاعكم، يعني ما تنفسوش هذيك الروائح الكيميائيه. يفو فيغ اتونسيون. فوالا دونك هذاك المود بوج تاعنا قلت لكم ابيض حليبي، يعني ما تخافوش كي تبداو ديروه راح تشوفوا باللي العلبه تاعكم كامل تولي بيضه كيما الغراء الابيض. تقدروا يعني كاش نعطيكم فكره على المود بوج هذا كيفاش تخدموه وحدكم في الدار. قولوا لي لاكو انتريسي ندير لكم نعطيكم الفكره كيفاش تخدموه وحدكم في الدار. فوالا دونك هاي ليك جوز طبقه كامل، نخليها تجف تمتم يعني من با قلت لكم دقائق، وراح يمدلو واحد اللمعه
وتقدروا تغسلوهم كي ديروا هاد المود بوج، تغسلوهم ما تخافوش. لا بانتور تاعكم يعني الصبغه ما تتنحاش ويمد له لمعه ويحميه. وهاوليك شوفوا اللمعه هذيك اللي مدها له. دوك تقدروا ديروه في الغرفه تاعكم، تقدروا ديروه في الحمام. وعلاش نخسروا دراهم؟ وحنا ديما كيما نقول لكم مبدا تاع القناه قادرين نشريو، قادرين نخدموا عفوا بيدينا. فانا نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفكره تاع اليوم، او في نتلاقاو ان شاء الله في افكار وابداعات اخرى. مع السلامه.